الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله on va voir le septième chapitre de la boîte à merveilles. Donc, les femmes de la maison s'achètèrent toutes les tambourins, des bendir et des tambours de basque. Donc, les femmes de la maison de Dachouafa, شداروا شراو كلهم toutes des tambourins. Donc, اليوم تعارج des bendir et des tambours de basque. Des tambours de basque هما des tambouranites. Donc, chacun de ces instruments avait sa forme, son langage particulier. Donc, on va charger une figure de style. Donc, on a une énumération. Donc, énumération des instruments que les femmes viennent d'acheter. Donc, chacun de ces instruments, donc, كل واحد من هاد les instruments, les instruments de musique, avait sa forme. Donc, كان عنده الشكل الخاص به et son langage particulier. واللغة ديالو خاصة به. ماشي عنده لغة ولكن عنده الإيقاع، عنده واحد يعني عنده واحد الطرب كيفاش مثلا كنضربوا فيه وكذا. Donc, هنا c'est une personnification. Personnification, عندنا chaque instrument avait son langage particulier. وكأنه كيتكلم بلغة خاصة به. Donc, il y en avait donc, on كترجع là, les instruments avaient de longs en céramique bleue. Donc, عندنا شويه ديال لي طوال en céramique bleue. Donc, اللي متكونين ولا مشكلين بالسيراميك اللي هو الخزف الازرق. Donc, la base garnie de parchemin. Donc, la base اللي هي القاعده يعني لتحت garnie donc مزينه ولا مغطاه باش بالبارشومان اللي هو الجلد. عاوتاني عندنا دو فونتري يعني دي حاجه اللي منتفخه اللي عندها لو فونتري اون بوتوري كازيريستيك. دونك بوتوري هو الخزف لي كازيريستيك. دونك بحال شكل ديال البلديه، شي حاجه اللي جايه من الباديه. كازيريستيك شبه بلديه. عاوتاني دو سامبل كادر اون بوا. دونك عاوتاني دو سامبل كادر اون بوا يعني اطارات من الخشب لي سيركولار، الشكل ديالها دائري يعني كنقصدوا هنا البندير مثلا. tendu d'une peau de chèvre soigneusement épilée. دونك قلنا باللي هذوك لي كادر ديال الخشب سيركولار الشكل ديالهم دائري، طوندو دونك مشدودين باش بالجلد ديال الشيفر. يعني في القاع مثلا ديال هذاك البندير كيكون مثلا متكون من الجلد ديال الشيفر اللي هي الماعز soigneusement épilé. دونك هذاك لابو ديال الشيفر اللي تحك دونك ايبيلي. دونك ما بقاش فيه هذاك الزغب. دونك ما بقاش فيه الزغب ديال لابو. سي بون. دونك soigneusement بكل يعني انه تنقى كاع من الزغب. دونك عندنا هنا سي اون انيميراسيون اخرى. دونك il y en avait de longs céramique, de ventru, de simple cadre. Donc c'est une énumération. حتى انافور صحيحه ديال دو. دونك c'est une énumération. Donc ma mère fit l'acquisition d'un de ces tambours وبندير. دونك لا مير ديالي دارت حتى هي شرات faire l'acquisition c'est-à-dire acheter. faire l'acquisition يعني اقتنت ولا اشترت acheter واحد من هذوك اللي بندير اللي سي. دونك هاد ال ابوستروف فلما كترجع على هاد واحد من البنادر. دونك ان. دونك ال كترجع على لا مير. دونك ما مير. دونك جرباتو اللي سي جرباتو. شنو دارت ليه؟ ديكو غراف. دونك ضربات غراف يعني تقال بزاف يعني كتهبط على داك البندير بضربات اللي كانوا تقال. وعاوتاني ديكو سك. دونك ديكو لي بغيف ضربات لي خفيفه اي غابيد. وكان عندنا دو مو اوبوزي. كاين ضربات اللي تقال يعني ضربات اللي كتضرب البندير وكتبقى اليد ديالها ملتصقه مع البندير، وكاين ضربات اللي كيكونوا ضربات خفيفه. دونك كتقيس البندير بشويه وكترجع اليد ديالها. دونك سو سون دو مو اوبوزي. دونك ديكو غراف وعاوتاني عندنا دي مو ديكو عفوا سك. دونك سو سون دو مو اوبوزي. دونك سي اون انتيتيز. دونك هاد الامور كلها كومبيني يعني كلها متناسقه. لا كومبينيزون متناسقه
avec art بواحد الشكل فني، يعني دوك الضربات كيكون لنا واحد الأغنية وكذا par l'air un dialecte rude. دونك هاد الكلمات كتكلم لينا واحد لو ديالكت، ماشي الكلمات اللي كيهضروا، وكأن الكلمات كيهضروا، عفوا كأن دوك الضربات كيهضروا، يعني يعطيونا واحد الأنشودة ولا واحد القصيدة ولا واحد الأغنية دو ديالكت غود، يعني ديال لهجة قروية غود. دونك هنا سي اون بيرسونيفيكاسيون. دونك سي بون. هاد اللحن وهاد الأغنية هو لو ميلونج دو سولاي اي دو فون دو اوت مونتان. دونك كيفكرنا في اش؟ كيفكرنا في داك الجو اللي كيكون ديال لا مونتان، ديال الجبل، ديال اعالي الجبال اللي كيكون مخلط ما بين لو سولاي اي لو فون. دونك حتى دي ستون ميتافور، يعني شبهنا هذاك ليكو اللي كتعطي لا ميغ على داك لو بندير كوم ان ميلونج دو سولاي دو فون، كيفكرنا في الطبيعه، دونك شي حاجه اللي طبيعيه. دونك اونكور دو جور افون لاشورا، دونك تقريبا بقات يومين قبل من لا غروند جورني اللي هي عاشوراء. و دو شاك تيراس لابريميدي، دونك في شاك تيراس يعني في كل سطح لابريميدي يعني منتصف ولا بعد الزوال سيليفرون ريتم اي شونسون. دونك كل تيراس كل سطح غادي نشوفوا ان الاصوات، ان لي ريتم الايقاعات والاغاني ولي شونسون وكذا غيبداو كيتسمعوا سيليفرون لو فيرب في لو فيتور. دونك هادشي ابري واحد دو جور، يعني ماشي دابا ولكن من بعد يومين. مانتونون دابا chacune de nos voisines faisait ses gammes. دونك كل وحده من لي فوازين ديالنا كدير الايقاعات الخاصه بها فوزي سي غام. لي غام هما الاغاني ديالها الخاصه، يعني كتحاول انها تجرب الاغاني واش باقا عاقله عليهم وكذا. دونك فوزي سي غام جوي بور ال ميم ان اير دو دونس، وكتلعب راسها، دونك كتلعب النفس ديالها، يعني كتغني لراسها ان اير دو دونس، واحد الاغنيه ولا واحد الريتم ديال ولا واحد الايقاع ديال لا دونس ديال الرقص. دونك هاد l'air de danse accompagné de fioritures et de mots murmurés à mi-voix. دونك هاد l'air de danse كيكون مرافق ليه بعض النغمات فيوريتور et de mots murmurés à mi-voix، وبعض الكلمات اللي كتكون مهموسه غير منخفضه بصوت اللي خافت، يعني كتجرب غير في الخفاء، باقي على اساس انه بعد يومين عاد يبداو كيرفعوا الاصوات ديالهم. دابا غير كتجرب واش باقا عاقله على الاغاني وكذا. دونك نقولوا هنا c'est une énumération. Donc chacune de nos voisines faisait ses gammes, jouait pour elle-même. Donc c'est une énumération. من بعد زينب تابي كوم ان سورد. دونك زينب كانت كضرب على لو تامبور ديالها كوم ان سورد. دونك هنا كانها صماء، يعني شي وحده اللي سمكه ما كتسمعش. سي اون كومباريزون. اش كضرب على واحد المينيسكول تامبوران، واحد يعني واحد تامبوران، واحد الطريجه صغيره دو باكوتي. باكوتي يعني شي حاجه اللي واحد فالور انفيريور، يعني القيمه ديالها رخيصه كاع. دونك لا في دونك hier دونك البارح mon père m'avait offert une trompette très fruste en fer blanc bariolée de toutes les couleurs. دونك mon père معلم بسلام عطاني واحد ترومبيت، عطاني واحد البوق دي تري فريست. فريست هو الخشن يعني قاصح، مصنوع من اش؟ لو فير بلون اللي هو الصفيح. باغيولي يعني مطلي، يعني مزوق فيه جميع الالوان دو توت لي كولور. دونك عطاه اون ترومبيت، عطاه واحد البوق. Donc j'en tirais de temps à autre un gémissement nasillard qui se terminait par un cri rauque de fauve en colère. Donc هنا جون تيغي، هاد اون لما كترجع على لا طومبيت، يعني خرجت من هذيك لا ترومبيت، يعني فين مثلا نفخت في ديك لا طرومبيت شنو خرجت منها؟ جون تيغي دو طون ا اوتر، يعني من زمن لاخر واحد لو جيميسمون الشكل ديال الصوت نازياغ دونك كي كابارتيان او ني، يعني شي حاجه اللي عندها علاقه بلوني الانفي. جيميسمون نازياغ كي سو تيرميني. هاد لو جيميسمون، هاد الصوت اللي كان كيدير لنا بهذيك لا طرومبيت كان كيكمل باغ ان كري روك دو فوف اون كولير، يعني شبه لينا داك الصوت اللي كيكمل به
لا ترومبيت بعد ما كينفخ كيشبه لاش ان كري روك، واحد الصوت، واحد الصراخ اللي كيكون خشن ديال واحد الفوف واحد الحيوان كاسر بحال الشكل ديال الناسر ولا شي حاجه. هذاك الصوت اللي كيديروا تماما هو نفس الصوت مثلا اللي كيخدم به سيدي محمد هذاك لو جيميسمون، يعني بعد ما كينفخ في لا ترومبيت ديالو. دونك هنا سي اون انيميراسيون بحال هاد الفوف اون كولير اللي غضبان. دونك سي اون métaphore. Métaphore. Une comparaison sont un outil de comparaison. Donc, من بعد, je compte d'ailleurs بالأحرى راني معول على اش sur d'autres jouets pour le jour même de l'Ashura. Donc ما غنكتفيش غير بلا ترومبيت، ولكن كنعول ايضا انني غنشري d'autres jouets يعني لعاب اخرى pour le jour même de l'Ashura. يعني بالنسبه لهذا النهار ديال عاشوراء باقي غنشري لعاب اخرى. Donc je désirais, donc كنتمنى كنرغب في اش un tambour en terre cuite. دونك كنرغب في اش؟ كنرغب في واحد التامبور، يعني واحد الطبل ولا شكل ديال التامبور اون تير كويت، يعني مصنوع من الطين ولا طريجه اون فورم دو سابليي، اللي عنده الشكل ديال السابليي اللي هي ديك الساعه الرمليه. دونك انا اون فورم دو سابليي سيتون عاوتاني ميتافور كيشبه لاش؟ الشكل ديالو كيشبه لواحد السابليي ديك الساعه ديال الرمل. دونك ميتافور ميتافور et un hochet décoré de fleurs. دونك عاوتاني غيشري ان تامبور وغيشري ان هوشي واحد الخرشاشه يعني خشخاشه ديكوري مزينه باش بالورود. دونك جو مو كونتونتي لو فيرب سو كونتونتي يعني غادي نكتفي بور لو مومون لهاد اللحظه دو ما ترومبيت، على اساس انه من بعد يومين غيشري اش؟ غيشري دوطخ جوي، يعني باغمي هاد لي جوي غيشري ان تامبور و ان هوشي. سي بون. Donc, elle éclatait au milieu de tous les bruits de la maison comme un cri d'alarme. Donc, elle كترجع على la trompette ديالو، يعني كتنفجر، يعني الصوت ديالها كينفجر. Donc, c'est une hyperbole, exagération. Donc, hyperbole au milieu de tous les bruits، يعني وسط داك الصداع ديال لا ميزون كامله، بحال واحد الصراخ ديال واحد لالاغم، هو المنبه ديال جرس التنبيه ولا الاغم. Donc, c'est une comparaison comme un cri d'alarme، جرس الانذار ولا جرس التنبيه. دونك سي اون كومباريزون. حاجه اخرى عاوتاني باغفوا وبعض المرات كوم ان سونغلو داغونيزون. دونك بعض المرات كيشبه لهذاك النحيب داك البكاء ديال ان اغونيزون، هو شي واحد اللي كيحتضر كي فيان دو فيغ لاغوني هو الاحتضار. دونك عاوتاني هنا سي اون كومباريزون. يعني بعض المرات شنو قصد لينا هنا؟ من بعد نرجعوا للفيكور دو ستيل اخرى. بعض المرات الصوت ديال ديك لا ترومبيت كيشبه الاش؟ كيشبه واحد لو كري دالارم اللي كيكون واحد الصوت تري زيلفي، وبعض المرات ان سونغلو داغونيزون، شي واحد اللي كيحتضر بشويه، دونك كيكون واحد الصوت اللي تري با. دونك هنا سي اون اونتيتيز. اونتيتيز فين عندنا لونتيتيز؟ في هذوك لي فوا. دونك بعض المرات كتكون لو كري دالارم يعني صوت مرتفع، بعض المرات كيكون الصوت منخفض. Donc ma mère me priait de monter sur la terrasse بغير tout à mon aise. Donc la mère ديالي طلبت مني انني نطلع على تيراس بغير. دونك نهق، وشكون هو اللي كينهق؟ سي لان. دونك انا شبهاتو بلان سون لوتيليزاسيون ديال لوتي دو كومباريزون. دونك سي اون ميتافور، يعني شبهاتو بالحمار. ممكن انك تنهق كيما بغيتي، يعني ممكن انك تجرب هذيك لا ترومبيت كيما بغيتي. Donc, dans toute la ville, les femmes essayaient leurs tambourins. Donc, في المدينة كاملة ديال فاس les femmes كانوا كيجربوا les tambourins ديالهم، التعارج ديالهم وكذا. Un bourdonnement sort couvrait l'espace. Donc, واحد البوردونمون، واحد الطنين، واحد الصداع اللي كان سور، يعني كان خافت، كنسمعوا صداع ولكن بشيء اللي قريب. دونك عاوتاني عندنا هنا دو مو اوبوزي، عندنا بوردونمون خافت يعني قليل بزاف. دونك سي اون اوكزيمور. علاش اوكزيمور؟ حيت عندنا دو مو اوبوزي وحده بعضياتهم وجيك سابوزي. كوفغي ليسباس، دونك كيستحوذ لينا على ليسباس كامل. دونك كوفغي ليسباس كيغطي ليسباس كامل. دونك كان عندنا واحد الصداع اللي كان خفيف. دونك جو غونفلي مي جو et soufflé de toutes mes forces dans ma langue trompette. دونك جو غونفلي نفخت الحناك ديالي et soufflé يعني نفخت
de toutes mes forces بكامل القوة ديالي dans ma langue trompette في داك البوق ديالي في ديك لا trompette ديالي لو سون سيترونغلا دونك الصوت تخنق يعني تحبس في واحد المده سيترونغلا et j'ai eu l'impression d'entendre un bébé qui perce ses premières dents donc وكان عندي الانطباع انني كنسمع كنسمع ان بيبي واحد دري صغير qui perce le verbe percer donc اللي كينبت première dent donc هذاك الغوات ديال هذاك لو بيبي شبوا لينا كوم هذاك الصداع ولا داك لو بغوي ولا داك الصوت ديال لا ترومبيت فين خرج دونك هنا سيتون عاوتاني سيتون ميتافور علاش شبينا هذاك لو كري ديال لا ترومبيت كوم لو كري دان بيبي كي فيان دو بيرس اللي جا كينبت السنان ديالو لي بروميير دون دونك سيتون ميتافور دونك لو شا دو زينب somnolé au soleil دونك لو شا دو زينب القط ديال زينب كان ناعس في الشمس بطبيعه الحال سيدي محمد راه طلع على تيغاس كما قالت ليه الام ديالو دونك il fait un saut d'épouvante دونك فين نسمع داك الصوت شنو دار لينا هي كترجع لها من كترجع له لو شا لان واحد القفزه ديبوفونت ديال الرعب ديال الخوف انه تخلع دونك في لو فيرب فايير بيردر ليكيليبر انه كان غيفقد التوازن ديالو وكان عاوتاني غيطيح من الاعلى ديال الحيط علاش ا كوز دو بروي engendré par Sidi Mohamed ou par la trompette de Sidi Mohamed. Donc, le mur, c'est sa demeure favorite. Donc, هو المسكن ديالو المفضل ولا المكان ديالو المفضل. Donc, c'est une métaphore. هنا هذاك البلاصه ديال لو مور يعني الحائط كانه مسكن ديال المسكن المفضل لو شا يعني كيفضل انه يكون جالس في لو مور. دونك il ديما لو شا مابوندونا يعني تركني يعني هرب مني مابوندونا لا تيغاس يعني خلى لي لا تيغاس اي سونغوفرا دون اون كوتيير او ندافع سونغوفرا يعني هرب جيت واحد لا كوتيير لا كوتيير وداك الصرب يعني مثلا داك اللي كيكون مثلا كطيح الشتا وكذا وكيبقى واحد عندنا واحد المكان مثلا ملي كيدوز الماء دونك هذيك هي لا كوتيير سي بون بحال كدير الصرب. Donc une tête inquiète, donc الرأس inquiète surgit. Donc une tête, ماشي عندنا une tête inquiète اللي كانت مقلقة. Donc هنا c'est une ماشي رأس اللي بان ولكن c'est une personne اللي بانت. Donc c'est une synecdoque, c'est une partie pour signifier le tout. Donc c'est synecdoque. synecdoque. Donc synecdoque هي اللي كنقصد ولا كندير جزء من الكل او العكس. Donc la tête surgit بانت le verbe surgir apparaître منين du fait d'un mur mitoyen donc من القمه ولا من اعلى ديال واحد الحائط ولا واحد الجدار ميتوين مجاور فوازان من بعد شنو دارت لا تيت ديسباري دونك بانت واختفت دونك هنا عندنا دو مو اوبوزي دونك سي اون اونتيتيز عاوتاني اونتيتيز. Donc ma mère me rappelait déjà donc la mère ديالي كانت عيطات عليا اصلا ديجا دونك جو ديسوندي بور لا ريجوندر لا كترجع لها كترجع لها لا مير دونك هبط باش نلتحق بها حيت عيطات ليه دونك هاد لا كترجع لها ما مير. Donc un de tes camarades envoyé par le maître d'école t'attend dans le patient. Donc واحد من الزملاء ديالك صيفطوا envoyé par le maître d'école t'attend dans le patient انه كيتسناك في الفناء كيتسناك في قاع الدار. Me dit-elle donc قالت لي لا مير طبيعة الحال prends tes babouches et va le rejoindre. خذ لي بابوش ديالك يعني خذ البلغه ديالك et va le rejoindre يعني التحق به. لو كترجع له هاد واحد من صحابك. Le frère a besoin de toi يعني الفقيه راه محتاج ليك. Donc j'abandonne ma trompette يعني تخليت على لا ترومبيت ديالي جو لاش avec regret يعني بكل ندم et dégringoler l'escalier pour retrouver mon condisciple. Donc dégringoler هو descendre هبط l'escalier الدروج pour retrouver باش نتلاقى مع mon condisciple يعني مع l'ami de l'école يعني الزميل ديالي ولا الرفيق ديالي. شكون هو الزميل ديالو هو سيتي حموصه دونك حموصه بواشيش بالعربي ديالنا
كنقول حموصه وبالفرنسيه بوشيش اللي هو الحمص، هو ليليف لا بلي بوتي دو تاي دو ليكول. علاش سميتو حموصه؟ حيت هو ليليف لو بلي بوتي دو تاي دو ليكول، يعني اصغر واحد في القامه، اقصر واحد في المدرسه ولا في المسجد. دونك اي سابيلي دو سون فري نو عزوز براده. دونك الاسم ديالو الحقيقي، هاد اي كترجع لنا حموصه، كيتسمى عزوز براده. دونك il me recommanda de me dépêcher. دونك وصاني ولا امرني، me recommanda de me dépêcher انني نسرع. Donc l'équipement du lustre pour la nuit de l'Ashura réclamait le concours de tous les mains. Donc l'équipement هذاك التركيب ديال دوك لي ليستر ديال التريات ديال دوك لي فيوز ديال دوك لي لامب pour la nuit de l'Ashura. هاد لي ليستر كيقادوهم على اساس انهم غيكونوا في لا نوي دو l'Ashura باش هكا يقدروا انهم يديروا ليكليغاج ديال المسجد. réclamer donc nécessite كتطلب nécessité donc nécessité كتطلب لو كونكور، يعني المساعده ديال تو لي مان، يعني جميع الايادي. بطبيعه الحال لي مان كنقصد بها لي زيكوليي، يعني ديال التلاميذ ولا ديال الطلبه. دونك انا عاوتاني عوض ما نقول لي زيكوليي قلت لي مان. دونك بطبيعه الحال هنا une synecdoque. C'est une partie pour signifier le tout. Donc c'est une synecdoque. Donc il fallait venir travailler comme les autres au lieu de jouer de la trompette. Donc il fallait يجب أنه الواحد خاصو يجي يخدم comme les autres. C'est une comparaison. Donc comme les autres au lieu عوض أنه يبقى الواحد كيلعب بلا trompette ديالو. Donc nous arrivâmes ومسيد nous كترجع لها من كترجع لها لي دو عزوز برادة اللي هو حموصة سيدي محمد. Je embrassais la main du maître et m'installais au milieu d'un groupe chargé de découper des mèches minuscules dans un carré de vieille cotonnade blanche usée à la limite de l'usure. Donc je me brassais, donc قبلت اليد ديال الفقيه et m'installais au milieu. Donc وجلست au milieu d'un groupe. Donc خديت بلاصتي m'installer au milieu وسط واحد الجروب شارجي اللي كان مكلف دو ديكوبي انه كيقطع هذوك ليماج اللي كانوا صغار بزاف. فاش في واحد لو كاري كيقطعوهم وكيحطوهم في واحد لو كاري دو فياي كوتوناد بلونش اللي كاري اللي فيه القطن قديم بزاف وبلونش بيض. هذا القطن يوزي يعني كان مستعمل لدرجه انه على ليميت دو ليزيور، لدرجه انه تاكل، لدرجه انه يعني ما بقاش فيه مثلا ما بقاش فيه هذيك الجوده مزيانه. دونك ليزيور والتاكل. Donc, c'est bon. D'autres élèves s'emparaient des miches roulées avec soin, les aggravaient par le milieu à une lamelle de fer blanc. Donc, هاد التلاميذ اخرين اشنو كانوا كيديروا؟ كياخذوا سومباري، يعني الفيرب بروندر، كانوا كياخذوا دوك ليماش دوك الفتيلات اللي كيقادوا الدراري غولي اللي كانوا مدورين افيك سوان، دونك اللي كانوا مفتولين مزيان افيك سوان. شنو كيديروا لهم؟ اللي دونك هاد اللي كترجع لها لي ميش لي اغرافي باغ لو ميليو. دونك بحال الشكل ديال انه كيخترقوها، اغرافي دونك كيشبكوها، يعني كيديروا وسطها منا، كيديروا من وسط منا اون لاميل، يعني واحد الشفره، واحد الحديده دو فيغ بلون ديال القسطير ولا ديال الصفيح مزيان. دونك قادوا دوك لي ميش دوك الفتيلات بالكوتونات، ودابا شنو كيديروا؟ كيخشيو وسط منا واحد لاميل، واحد الحديده. Donc le bout libre de la lamelle de métal formait un crochet et devait reposer sur le bord d'une verre rempli moitié eau moitié huile d'olive. Donc le bout libre هذاك الطرف الحر. دونك الحديده دابا فيها جوج بحال الشكل ديال فيها طرفين دو بو. الطرف الاولاني كتكون مثلا فيه هذيك لاميش الفتيله، والطرف الاخر دونك كنهضروا على لو بو ليبر هو الطرف الحر، الطرف الخاوي اللي ما فيهش لاميش ديال لاميل دو ميتال، يعني مصنوع من الميتال. كترجع على لو فيغ بلون هو المعدن، كترجع على لو فيغ بلون حيت لاميل مصنوعه من فيغ بلون من الصفيح. فورمي كتشكل اش؟
كتشكل ان كروشي. كروشي هو الشكل ديال انه بحال الشكل ديال المعلق، يعني كيعلقوا فيه، يعني كروشي يعني واحد الشكل اللي منحني، يعني حديده وكيقوسوها شويه باش يديروا واحد الكروشي باش هكا يثبتوها. ان كروشي et devait reposer sur le bord d'un verre moitié او مواتي ويل دوليف. من بعد شنو كيديروا كيعلقوها سور لو بور، يعني كيعلقوها على الطرف ديالها شي واحد لو فيغ، يعني واحد الزاجه، يعني كيشدوا هذيك لاميل اللي قلنا الفوق ديالها كيكون كروشي وتحت كتكون هذيك لاماش، وكيعلقوها في واحد الفيغ، واحد الزاجه اللي كتكون عامره باش كتكون عامره بمواتي او مواتي ويل دوليف، يعني النص ديالها تقريبا عامره بالماء والنص الاخر تقريبا عامر بالويل دوليف، يعني مخلط الماء مع الزيت ديال الزيتون. دونك لي غران زيكولي الدراري الكبار سيسبوندو ا ان ايشيل بغالونت. دونك سيسبوندو كيكونوا معلقين واحد السلوم اللي بغالوند اللي تيتزعزع، دونك كيتحرك بزاف. دونك شنو كيديروا هاد الدراري الكبار؟ اكروش، دونك كيعلقوا aux devants des fenêtres et au plafond de la salle de l'école des lustres en fer forgé. دونك الدراري الصغار كيقادوا لي ماش وكذا، ولي كغون كيطلعوا فوق السلوم اللي قلنا بغالونت، دونك تيتحرك، كيعلقوا اكروشي او زوفون. او زوفون هو داك شويه ديال الحيط اللي كيكون خارج من لا فونيتر، متفقين؟ كيكون فوق لا فونيتر هذاك شويه ديال الحيط اللي كيكون خارج، دوك هذوك هما لي زوفون، كيسمى العرش ديال لا فونيتر ولا العرش ديال النافذه. كيعلقوا تما لي ليستر، وعاوتاني فين او بلافون دو لا سال ديكول، عاوتاني في السقف ديال لا سال ديكول ديال ليستر كيعلقوا دوك التريات اون فير فورجي، مصنوعين من الحديد ولا من هذاك لو فير بلون، من القصدير. من بعد دو كونسيبسيون تري سامبل. دونك لا كونسيبسيون يعني التصميم، يعني الشكل ديال هاد لي ليستر سامبل بزاف. Donc, de conception très simple, ces lustres étaient formés d'un ou de plusieurs cerceaux reliés entre eux par des tiges rigides. Donc, هاد les lustres, الكونسيبسيون ديالهم يعني الشكل ديالهم كيفاش داير، متكون من اش؟ من ان او بليزيور سيرسو. سيرسو يعني واحد الدائره، واحد الدائره بحال شكل مثلا ديال كره السله، مثلا داك الشكل الدائري ديال البانو، بحال داك الشكل لو سيرسو. هاد لي سيرسو غولي يعني مرتبطه في بينها باغ دي تيج، يعني خيوط دي تيج ريجيد لي قاصحين. دونك فهاد لي سيرسو، فهاد الدوائر كيكون فيهم الخوا، شنو كنديروا؟ فوني كنجيبو سو دي سيركل étroits où seraient logées les petites villeuses. دونك فهاد لي سيرسو بحال شكل مثلا ديال واحد القوس ولا واحد الدائره خاويه من الوسط، اشنو كنجيو كنديرو وسطها؟ كنلصقوا دي سيركل اتخوا. دونك واحد الشكل ديال سيركل اتخوا، واحد الدوائر عاوتاني ضيقه وسط دوك لي سيرسو. سي بون، هادوك هما لي فيوز، هادوك هما التريات، بحال شكل ديال التريه مثلا اللي كاينه دابا. دونك او سوغي يعني فهاد لي سيرسو لوجي دونك غادي بحال غادي تسكن، هي ما غاديش تسكن ولكن غادي تستقر. دونك هنا سي اون بيرسونيفيكاسيون لوجي كنقولها كتسكن، ولكن هنا غادي هذوك لي سيركل اتخوات غادي تعلقوا في اش؟ في هاد لي سيرسو، في هاد الاحواض ولا في هاد الدوائر. غادي يلصقوا لي بوتيت فيوز، هما لي لومب، هما لي لوستر ديالنا. دونك شنو هما هاد لي فيوز؟ سي سون دي فيغ اوردينير، دونك زجاج عادي اوردينير عادي، موني دونك يحتوي على واحد اون ماش كي ناجي دون لويل، واحد لاماش يعني كيحتوي وسط منه واحد لاماش، دونك واحد الفتيله اللي كتسبح، دونك كتسبح سي اون ابيربول اللي كتسبح دون لويل، اللي كتسبح في الزيت. مزيان. دونك هنا عاوتاني هذه سي اون بيريفراز، ممكن نقولوا سي اون بيريفراز، يعني شرحنا بها شنو كنقصد بهاد لي بوتيت فيوز اللي هما لي بوتيت لومب. دونك بوغ اوبتونير ان بيل افي، باش نحصلوا على واحد المظهر جميل، لي زيليف ميلونجي ا لو دي فيوز دي بودر دي كولور ديفيرس. دونك الدراري باش يحصلوا على واحد المظهر جميل بزاف، شنو كيديروا؟ كيخلطوا هذاك الماء ديال لي فيوز مع دي بودر هما مساحيق ديال متشكله من الوان مختلفه.
هكاك مثلا كيعطيهم لون اخر، مثلا الاحمر الاخضر الزرق، مزيان. مثلا فين كتشعل ديك لا لومب كتعطيهم مثلا لون في شكل. كون جاريفي ني فين وصلت، دونك كون جاريفي دونك هذا سي ان طون دو باسي، فين وصلت يعني في لو ماتان les lustres étaient loin d'être entièrement garnis. دونك هذوك لي لوستر هذوك التريات هاد لي لومب كانوا بعاد بزاف انهم يكونوا غارني دونك كملوا بالكامل. دونك فين وصل مع حموصه في الصباح قال لنا باللي هذوك لي لوستر ما كانوش كاملين. لي فيغ سون تاسي دون ان سو، هذوك لي فيغ دوك الزجاج اللي كيديروا فيهم لي لومب اللي كيديروا فيهم هاد ليماج سون تاسي يعني كانوا كيتراكموا، يعني كانوا محطوطين على شكل اكوام دون ان سو فواحد الصل، دونك باقي ما بداوش بهم. هادشي مثلا في لو ماتان يعني فين كان جا مع حموصه كيوصفنا الحاله كيفاش كانت. لي بودغ عاوتاني دوك لي بودغ دو كولور هادو اللي هضرنا عليهم دابا اللي كيزيدوا الدراري في الماء باش هكا يعطيهم اشكال جميله كما قلنا. En petit paquet reposé dans les babouches du frais et les lamelles de fer traînées partout sur la natte. Donc هاد لي بودغ دو كولور اللي كانوا على شكل اكياس اون بوتيت باكي غوبوزي يعني كانوا محطوطين دون لي بابوش دي فخي. دونك كانوا محطوطين في لي بابوش دي فخي يعني باقي ما استعملوهمش هذيك الساعه. اللي لامال هذوك الشفرات حديدات دو فير بلون تريني بارتو سور لي نات يعني كانوا منتشرين في اي مكان سور لي نات اللي هما الحصاير، مزيان. دونك هنا من الاول من لي فير سون تاسي وكذا سي اون انيميراسيون ديال هذوك لي زوبجي كيفاش سيدي محمد لقاهم في الاول، مزيان. دونك نو ترافايام اكتيفمون دونك خدمنا بكل نشاط، خدمنا بكل حماس. حموصه سكوبا دونك هاد النور كترجع لهم كترجع لها لي زيليف. Donc Hamoussa se coupa le pouce avec une lamelle et partit se faire soigner chez lui en pleurnichant doucement. Donc Hamoussa شنو دار se coupe le pouce donc قطع ولا ضرب الصبع ديالو جرح الصبع ديالو لو بوس هو الابهام avec une lamelle يعني بواحد الحديده. il partait se faire soigner chez lui ومشى يتعالج يعني مشى ياخذ الدواء يعني مشى يداوي الجرح ديالو chez lui يعني في الدار ديالو en pleurnichant doucement هو كيبكي واحد شويه en pleurnichant doucement. Donc la plupart des élèves travaillaient avec ardeur. Donc la plupart تقريبا جميع الدراري الاغلبيه الدراري كانوا كيخدموا avec ardeur avec واحد الحماس avec واحد l'enthousiasme يعني بواحد الشغف. ولكن كاينين 5 ou 6 seulement parmi les plus turbulents allaient d'un groupe à l'autre s'agiter en tous sens provoquer ça et là quelques disputes. Donc هاد les 5 ولا 6 الدراري فقط parmi les plus turbulents اللي كانوا من بين المشاغبين ابرز المشاغبين. دونك هذه سيت اون ايبربول فيما نشوف مثلا لي بلو توربولون يعني ابرز المشاغبين يعني كنقول مثلا ما شفت حتى واحد مشاغب من غير هادوك. دونك هادوك وصلوا واحد المستوى ديال الشغب كبير بزاف وهذه سيت اون ايبربول اكزاجيراسيون. دونك هاد لي 5 و 6 زيليف على دان جروب ا لوتر يعني كانوا كينتقلوا من مجموعه لاخرى يعني كيديروا الشغب كيديروا الفوضى. كانوا كيتحركوا s'agiter en tous sens دونك كانوا كيتحركوا في جميع الاتجاهات et provoquer ça et là quelques disputes وكانوا كيفتعلوا provoquer هنا ولهي دونك dans un groupe ولا l'autre groupe quelques disputes يعني كانوا كيخلقوا بين الدراري الصداع ولا المشاجره. دونك من هنا حتى لهنا سي اون انيميراسيون ديال لي شوز اللي كانوا كيديروا الدراري توربولون اللي هما المشاغبين. دونك notre tâche يعني notre mission fut terminée avant le coucher du soleil. دونك انتهت قبل من المغرب ديال الشمس يعني قبل ما تغرب الشمس. دونك avant de quitter l'école nous chantâmes des cantiques en l'honneur du prophète يعني قبل ما نغادروا المدرسه غنينا quelques cantiques اللي هما الامداح en l'honneur اللي كتمدح النبي صلى الله عليه وسلم. récitâmes en chœur quelques versets du Coran رددنا يعني جماعه en chœur quelques versets du Coran بعض الايات من القران. دونك عاوتاني هنا سيت اون انيميراسيون ديال لي شوز اللي داروا الدراري قبل ما يخرجوا من المسجد. Donc le maître prononça avec ferveur des invocations pour attirer la bénédiction sur nous, sur nos parents et sur l'ensemble de la communauté musulmane. Donc من بعد le maître يعني le frère prononça يعني ردد ولا قال avec ferveur يعني بكل خشوع بكل خشوع بكل تقوى ولا الورع des invocations يعني أدعية
des prières pour attirer la bénédiction. يعني باش يجلب لنا البركة على من؟ علينا حنا sur nos parents, على الآباء ديالنا et sur l'ensemble de la communauté musulmane. Donc وعلى جميع الأمة الإسلامية. Donc هنا عندنا أنافور عندنا énumération ديال الناس اللي دعا عليهم الفقيه. Donc c'est une énumération. حتى أنافور صحيحة. Il n'a pas oublié dans ses prières le sultan, prince des croyants, qu'Allah prolonge son existence et l'aide à supporter le lourd poids du royaume. Donc, ما ننساش أيضا dans ses prières, dans ses invocations, يعني في الدعوات ديالو في الصلوات ديالو ما ننساش السلطان اللي هو le prince des croyants هو أمير المؤمنين. Donc هذا السلطان السلطان اللي هو الملك c'est une métaphore أمير المؤمنين qu'Allah prolonge الله يطول في العمر ديالو son existence il aide الابوستروف كترجع على من؟ كترجع على لو سلطان يعني انه يعاونو كيدعي مع الملك يعاونو انه يتحمل هذا لو بوا يعني هذا الثقل ولا هذا الثقل ولا هذه المسؤوليه الثقيله ديال لو رويوم ديال المملكه بحال المغرب والمملكه. Donc nous restons silencieux à attendre que le maître ne fit signe de partir. Donc بقينا ساكتين وكنتسناو لو سين كنتسناو ان لو فخي يدير لنا واحد لو سين واحد الاشاره اننا باش نخرجوا. Donc mon tour vint assez rapidement. Le tour ديالي يعني الدور ديالي النوبه ديالي جات بسرعه. Donc هنا le tour vint rapidement c'est une personnification. Donc بحال النوبه ديالو جات بالزربه. Donc c'est une personnification. Donc c'est une personnification. Donc je baisais la main du frère ou du maître, enfilé mes babouches et sorti. Donc قبلت اليد ديال الفقيه لبست لي بابوش ديالي et sorti. Donc c'est une gradation. Donc énumération avec ordre. يعني كاين واحد الترتيب ديال les actions اللي دار سيدي محمد قبل ما يخرج. Donc c'est une gradation. Donc à la maison في المنزل je trouvais ma mère très ennuyée. Donc لقيتها باللي منزعجه مقلقه. Il n'y avait plus de pétrole dans la lampe. علاش مقلقه؟ حيت ما بقاش عندها البترول ما بقاش عندها الزيت في la lampe à pétrole. Ma mère avait oublié d'en faire acheter. أن نسات ما تشري البترول. دونك هاد اون كترجع على لو بترول. دونك نسات ما شراتوش de pétrole. Je lui proposais de faire sa commission. Donc je lui donc je سيدي محمد اقترح على من؟ على لا مير ديالو. مزيان على ما مير اقترح عليها انه فيغ لا كوميسيون يعني يمشي يشري لو بترول يمشي يشري الزيت. شنو دارت لا مير؟ ايل غوفوزا ما خلاتوش طيب الحال ما خلاتوش حيت كان الليل وكذا. دونك دريس العواد غونطرا ديس العواد دخل. ما مير ديسوندي او بروميير يعني لا مير نزلات لو بروميي ايطاج يعني فين ساكنه رحمه اللي هي ليبوز ديال دريس العواد. جو لونطوندي دونك سمعتها هاد اللي كترجع على ولا عفوا الا بوستروف كترجع على لا مير سمعتها انها كتهمس سور لو بالي دو رحمه في داك الفناء ديال الرحمه. لو با دو ديس العواد retentrit de nouveau dans l'escalier. عاوتاني رجع de nouveau dans l'escalier. Donc ديس العواد اللي دخل عاوتاني خرج. Donc il avait accepté de rendre service à ma mère. Donc il كترجع على من؟ على دريس العواد اللي قبل انه يدير لا كوميسيون دونك دو روندر سيرفيس انه يقدم ديك الخدمه اما مير. دونك دريس العواد هو اللي غيتكلف انه يمشي يشري لو بترول. دونك دو لا ري دونك من الشارع كان كيوصلني لا فوا غريل يعني لا فوا المبحوح غريل يعني الصوت اللي كان ضعيف ديال واحد لو فوندور دو بوجي اللي كيبيع الشمع. شنو كيقول؟ دي بوجي اي دي زالوميت. دونك كيبيع الشمع ولي زالوميت هو الوقيد يعني العود ديال الكبريت. كرياتيل هاد اي كترجع على لو فوندور ترجع على لو فوندور دو بوجي. دونك nous ne servions plus de bougies يعني ما بقيناش كنخدموا حنا بلي بوجي. علاش؟ حيت في الشابيتر 3 la famille du narrateur vient d'acheter une lampe à pétrole. donc c'était bon. هاد لي بوجي راهم كانوا مزيانين pour les gens pauvres الناس اللي ما فحالهمش الناس اللي ما قادرش انهم يشريو une lampe à pétrole sans argent يعني ما عندهمش الفلوس. ceux عاوتاني مزيان pour ceux qui ne peuvent se payer une belle lampe munie d'une glace pour refléter la lumière. donc الناس اللي ما قدروش انهم يشريو une belle lampe واحد البوله واحد لا لامب واحد القنديل
موني يعني في الداخل ديالها اون كلاص هو واحد الزاج بور ريفليتي لا لوميير يعني باش تعكس لينا الضوء. دونك عاوتاني هاد لي بوجي سيتي بون اوسي بور لي بيرسون اريي. دونك ارييري يعني الناس اللي متخلفين، الناس اللي عندهم دي زاريير بونسي متخلفين، يعني عندهم افكار متخلفه كي كران لي زيكسبلوزيون اللي كيخافوا من الانفجارات، لا فيمي انا الدخان ولا الريحه، اي لا موفيز اودور هي الرائحه الخايبه. مزيان. autant d'inconvénients qui n'existent que dans leur imagination. هادو هما مجرد سلبيات اللي موجودين فين، اللي موجودين غير في اش، في ليماجيناسيون ديالهم، في الخيال ديالهم. شنو هما لي زانكونفينيون؟ هما هاد لي زيكسبلوزيون، لا فيمي اي لا موفيز اودور. وعندنا هنا انيميراسيون ديال لي زانكونفينيون، ديال السلبيات اللي الناس متشبشين بهم وما عندهم الا في الخيال ديالهم، حيت لا لومب ا بترول سي اون بون افير. دونك عندنا une autre figure de style عندنا هنا c'était bon عاوتاني معاود عندنا bon aussi وكذا. دونك c'est une énumération اخرى ولا c'est une anaphore صحيح. دونك هكا غنكون كملت معكم لا بروميير بارتي ديال شابيتر 7. ان شاء الله نتلاقاو في لا دوزيام بارتي